السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا أخبار عالمية عن الاقتصاد. قنبلة نووية اقتصادية. النهاردة النظام العالمي سقط بدون مجاملة، والجميع بقى عنده إنذار بأنه لابد أن يخرج من هذا النظام. ده التوصيف الأدق لقرارات دونالد ترامب رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. الرجل نسف الاستقرار المالي العالمي وضرب الاقتصاد في مقتل، فرض رسوم جمركية اللي بتصنف نوع من العقوبات الاقتصادية على العالم. ده مش مجرد إجراء حمائية للاقتصاد، لأنها اتفرضت على العالم كله. أيوة، عقوبات اقتصادية لما تكون بالشكل ده، بشكل انتقامي. حتى اقتصاديات العالم الضعيفة فرض عليها رسوم جمركية 10%. ترامب شايف ان العالم بيسرقه. قال يعني مش شايف ان هو من سرق العالم بالورقة الخضراء الامريكية. لا ترتكن لأي قوة سواء البلطجة الامريكية بإجراءات ترامب نسف نظام الأمم المتحدة واتفاقيات التجارة الحرة وسايكس بيكو وأساسيات المرونة في النظام المالي العالمي. غير بقى إنه عاد الجميع الحلفاء قبل الأعداء، وأعلن اللي عايز حماية أمريكا يدفع. وبالتالي اليابان وألمانيا والخليج والاتحاد الأوروبي وغيره، كل ده لازم يدفع من ثرواته وأمواله ويخضع لابتزاز أمريكا لو محتاج حمايتها أو يحمي نفسه. ده حتى تايوان نفسها اللي واقفة ضد الصين، وعشان الأمريكان هتدفع برضه، الاتحاد الأوروبي نفسه هيدفع. الرسوم الجمركية المفروضة إنها أداة اقتصادية لدعم المنتج المحلي وإمكانيات منافسته في السوق الدولي، لكن اللي بيحصل هو محاولة حسم المنافسة لصالح المنتج الأمريكي وفرض قبوله على العالم بالقوة، في حين أن المنتج الأمريكي مش هيقدر ينافس في السوق الدولي، سعره عالي. وأمريكا السوق اللي كان بيصنع للعالم كله محدش عنده البنية التحتية لده، بعكس الصين. ما فعله ترامب قرب المنافسات، هو ضغط، وهتلاقي أعداء بقوا حلفاء وخنادق متضادة هتتحالف. كنا ممكن نفسر ده بممارسات القوة لو أمريكا ما عندهاش أزمات، لكن دي معادلة الدين فيها فاقة الحدود الآمنة، والديون مع العجز مع الاحتياجات تخطت 48 تريليون دولار، يعني ورطة. هو هيفاوض العالم كله على مصالح، يعني اللي عايز الرسوم تتشال هيدفع أو يقدم ثروات أو يوفر مصالح ويعقد صفقات. هو مستني اللي يروح يدفع وهيلم الفلوس ومصالح، لكنها هتكون مسكنات من البعض لأمريكا لحد ما يوجد البديل. الجميع لم يعد يثق في أمريكا. طبعا الذهب وأسعاره هتركب الصاروخ، وده كتير وهتزيده بقوة. بس اللي حصل ده مسمار مهم في نعش أمريكا وثقة العالم فيهم، وطالت المدة أم قصرت، فهي مسألة وقت وتنتهي أسطورة أمريكا، على الأقل سيطرتها على العالم. والغريبة أن الرسوم دي بتبين اللي عنده صناعة قوية أو متواجد بقوة. ده بقى الرسوم الجمركية اللي اتفرضت في السوق الأمريكي من عدمه. تخيل، ما علينا هي دي الرسوم الجمركية، رسوم جمركية على دول، رسوم 25% على كافة السيارات المصنوعة خارج أمريكا، رسوم بنسبة 20% على الواردات من الاتحاد الأوروبي لأمريكا، رسوم بنسبة 24% على اليابان، رسوم بنسبة 34% على الصين، رسوم بنسبة 31% على سويسرا، ورسوم بنسبة 46% على فيتنام، ورسوم بنسبة 32% على تايوان، ورسوم بنسبة 26% على الهند، رسوم بنسبة 25% على كوريا الجنوبية، ورسوم بنسبة 36% على تايلاندا، ورسوم بنسبة 24% على ماليزيا، ورسوم بنسبة 49% على كمبوديا، ورسوم بنسبة 10% على المملكة المتحدة، ورسوم بنسبة 24% على جنوب أفريقيا، ورسوم بنسبة 37% على بنجلاديش، ورسوم بنسبة 29% على باكستان، ورسوم بنسبة 44% على سريلانكا. الدول العربية، سوريا عليها رسوم 41%، العراق 39% رسوم، ليبيا 31%، والجزائر 30%، تونس 28%، الأردن
بنسبة 20%، وقطر 10%، والإمارات 10%، والسعودية 10%، ومصر 10%، الكويت 10%، والسودان 10%، اليمن 10%، لبنان 10%، جيبوتي 10%، عمان 10%، البحرين 10%، المغرب 10%. تعريفة 10% لجميع الدول غير الواردة في القائمة. إيلون ماسك يقول أن الحكومة الأمريكية حذفت تيرابايت من البيانات المالية لتغطية جرائمها اليو اس الجديد. إيلون ماسك يقول أن الحكومة الأمريكية حذفت تيرابايت من البيانات المالية لتغطية جرائمها اليو اس، لكنهم لا يفهمون التكنولوجيا، لذا قمنا باستعادتها. الانتقال إلى أي نظام جديد من الطبيعي أن تسبقه تصفيات وتعديلات ضخمة وإزالة العراقيل الكبرى في الطريق. لا يكون الأمر سهلا ولا يصل إلى الجميع. خطط التنفيذ السرية والاستراتيجيات الغير المعلنة، الطغيان الممتد لعقود من النخبة بدأ بالانهيار، والانتقال جاري إلى نظام مالي عادل وشفاف. ستكون مفاجآت كثيرة وأحداث على كل المستويات، مسمار في نعش النظام الرأسمالي. وأصبح هناك مبرر للقريب قبل الغريب، للحبيب قبل العدو، أن ينخرط للبديل الجاهز. سياسة إني أشكل ضجر دولي مع النظام المركزي الذي يتحكم في قطب واحد إلى نظام متعدد الأقطاب لا مركزي عادل للدول. تريد أيضا أمريكا أن يتم في أسرع وقت وتؤسس القواعد والقوانين التنظيمية له لأنه ابتكاراتها التكنولوجية. هذا ما يفعله ترامب، قتل الدولار الأمريكي وقتل نظامهم اللامركزي. هذا يجري في العالم الآن، يتصاعد بشكل متزايد وبوتيرة تسابق الزمن وفي وقت قياسي وبغير سابق إنذار. الحرب التجارية العالمية بدأت الآن. متى أشعلها ترامب؟ بفرض رسوم جمركية على 185 دولة في تصعيد غير مسبوق. يشهد العالم الآن سياسة الإرباك وفوضى خلاقة تدعو لإعلاء صوت الحكمة في إرساء قواعد تنظيمية واضحة لتسوية القضايا العالمية المعاصرة، باسطة أيديها على كوكب الاقتصاد الرقمي الديمقراطي. باي يتهيأ للعالم إلى ولادة النظام العالمي الجديد التي أقرها ترامب وتفاقم التوترات التجارية عالميا. والستريت تستهل التعاملات على خسائر حادة مع تراجع داو جونز بنحو 3.5% أو 1500 نقطة في المية، وانخفاض نسداك ب5%، وتراجع اس اند ب500% بنحو 4. في أوروبا عمق مؤشر ستوكس 600 خسائر وسط الجلسة لنحو 2.5%، والخسائر في ألمانيا وفرنسا تفوق 3.2%. الأسواق في آسيا أغلقت النظام الأحمر، والمؤشر الياباني يقود خسائر، سجل أكبر خسائر يومية منذ 11 فبراير بهبوط 1%. ومؤشر الأسهم السعودي تاسي اي جي اكس 30 عربيا مؤشر أغلق منخفضا بنحو 1.2% في أكبر هبوط يومي منذ 4 مارس. ومؤشر أبو ظبي سجل أكبر هبوط يومي منذ 7 مارس. ومؤشر بورصة دبي سجل أكبر خسارة يومية منذ 5 أغسطس. ومؤشر السوق الأول بالكويت يسجل أدنى إغلاق منذ 23 مارس. الذهب يتداول حاليا في النطاق الأحمر وسط تقلبات شديدة، إذا سجل مستوى قياسي عند 3167 دولار للأونصة في وقت مبكر قبل أن يعكس اتجاهه ويسجل مستوى متدني اليوم عند 3054 دولار. مؤشر الدولار الذي يرصد أداء العملات الأمريكية أمام 6 عملات رئيسية يهبط بنسبة 2.1% في أكبر خسائر يومية. النفط تلقى ضربة مزدوجة من الرسوم وقرار تحالف أوبك بزيادة الإنتاج لتداول أسعار الخام على الهبوط بنحو 7%. خسائر العملات المشفرة تتفاقم، وبيتكوين يتراجع بنسبة 4.3% إلى ما دون 82 ألف دولار، كما هبط الإيثيريوم والروبل بأكثر من 5%.
عائد التعريفات الجمركية الأمريكية تمثل مطرقة إرباك عالمية لخلق فوضى خارجية من أجل عمل إغلاق اقتصادي لكل دول حول الاقتصاد الداخلي، بهدف إعادة ترتيب البيت من الداخل لكل دولة، ومن ثم إعادة تقييم العملات GCR بناء على هذا الترتيب المدعو بالمعيار الذهبي، ثم إعادة ضبط العملة العالمية GF CBDKS الوطنية. سندات الخزانة الأمريكية لأجل 10 سنوات يتراجع دون 4% لأول مرة منذ أكتوبر 2024 يوم التحرير، كما أسماه دونالد ترامب صاحب القرارات في الولايات المتحدة يتخذ قرارات عنترية ثم يعود عن تنفيذها. رجل الأعمال يريد ويجيد التفاوض على مبدأ وين وين، وهذا ما أسس عليه النظام المالي الجديد، وبالفعل تم الاتفاق منذ عشرات السنين طبقا لهذا المبدأ وهذه القاعدة لكي ينسلخ العالم من هيمنة الولايات المتحدة بالدولار الورقي إلى هيمنة جديدة بالتكنولوجيا الأمريكية المصدر واحد مخرجاتها، وليس كما ما تم تمثيله هي العملات الرقمية المشفرة البلوكشين، سلاسل الكتل والذكاء الاصطناعي، الحوسبة الكمية، الإنترنت بجيله الثالث، الواقع الافتراضي، والعديد من كل هذه التقنيات ما ظهر منها وما خفى. إصدار حالة صخب دولي على مركزية أمريكا وتحكمها لوضع اللامركزية المنضبطة هي السبيل الوحيد للخروج من هذا التحكم، برغم من أن من صنع اللامركزية بأدواتها هو الكيانات الأمريكية التكنولوجية لبدء عصر ذهبي جديد لأمريكا تقود العالم به تحت مبدأ وين وين. تزامن مع يوم التحرير الثاني من إبريل انتهاء التنين الصيني من ربط جسرها المالي مع كل الدول في جنوب شرق آسيا و6 دول في الشرق الأوسط منها مصر عبر منصة أو عبر جسر الام بريدج للمدفوعات بالعملات المحلية للدول مع يوان ام بريدج الرقمي، والذي أيضا يشكل ربط 200 دولة في العالم مهددا نظام سويفت الغربي. استطاع الجسر الصيني فعل ذلك بواسطة تقنية البلوكتشين ودفتر الأستاذ الموزع الأمريكية، وشبكة بلوكتشين وحيدة استطاعت أن تحقق هذه المعادلة الصعبة بعد 6 سنوات من التوزيع العادل في جو من التعتيم والالتزام الدولي، بذلك لضمان الشمولية والعدالة في التوزيع، لأنه من غير هذه الاتفاقات الدولية والتي تسمى ال NDA اتفاقيات عدم الإفصاح لم يكن ليتم ذلك التوزيع على أكبر مجتمع دولي لرواد في شبكة بلوكتيشن دولية الباي نتورك، ولكن انفرد به سكان التنين الصيني فقط لوحدهم، والذي تجاوز 1.5 مليار بشري أو مثلهم في أي دولة مثل الهند أيضا. هذه الشبكة الدولية لسلسلة الكتل باي نتورك الوحيدة التي تحمل صفات الجسر الصيني في سرعة المدفوعات العابرة للحدود لأقل من 7 ثواني، وهذا هو الأهم. شبكة سلسلة الكتل الوحيدة الذي تم عليها تجربة المدفوعات العابرة للحدود بوان ام بريدج الرقمي. ومن يعرفون تقنية البلوكتشين ودفتر الأستاذ الموزع حينما تستخدم شبكة بلوكتشين، يجب أيضا من الضروري أن الباي كوين تقوم باستخدام العملة الرقمية لهذا البلوكتشين لكي تسدد رسوم الغاز. تتجه استخدامات للشبكة في عملية شراء بمنتج من دول الإمارات العربية المتحدة، وهو بالتأكيد النفط بيوان ام بريدج الرقمي، وهذا ما تم ذكره في مقال بعنوان الصين ترسم ملامح النظام العالمي الجديد في مجلة الإيكومنست، وتم نقله أيضا في مجلة اندبندنت العربية. هذه هي قيمة مشروع كتبت له الأقدار أن تكون رائدا فيه وتتسلم سند رقمي أو سهم رقمي بداخله. هذا المشروع مؤسسية، ومن وراءهم من مؤسسات دولية ودول كبرى في العالم ينشئون نظاما بيئيا في جو من نزاع ظاهر في باطنه اتفاق دولي على بدء هذا النظام الذي يعتمد على تحول رقمي في جميع المجالات بأدوات التكنولوجيا، وأيضا إعادة توزيع الثروات. تسعى كل دولة أن تخرج بأكبر مكاسب لثرواتها، وأيضا الدفع عن ملكيتها ووضع حدود لن تستطيع فيما بعد إلا بعد 100 عام لو تم تقطيع الصفحات القديمة وبدء صفحة جديدة لنظام جديد كليا مرة أخرى، مثل ما يحدث الآن بأطر التشريعية لنظام عالمي لل100 عام.
ولا بأطر التسويات الجيوسياسية والتجارية التي تحدث الآن. وكما قلت لكم منذ سنوات، التبني من الشرق إلى الغرب والتكنولوجيا من الغرب إلى الشرق. الدول والنظم العالمية لا تنظر لمواطن مديون ضاق الحال به يريد حاجات ملموسة وفك دينه على حسب مكتسبات تؤسس نظام ل100 عام قادمة. وأيضا كدول ومؤسسات دولية هم شديد التعجل لبدء وإنجاز هذه التسويات الجيوسياسية والتجارية، لأن أصحاب رؤوس الأموال الجريئة في معاناة المرض القاتل لهذا النظام الحالي لبرتون وودز، وهو الركود التضخمي. برتون وودز جديد في انتظاركم. كيف ستقيمون السند الرقمي في شبكة تمتد لأكثر من 200 دولة في العالم مع وجود اللامركزية المنضبطة بمبادئ الحوكمة الجديدة والتي لا تعرف سوى الوعي وليس الجهل الرقمي؟ نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة لبدء العملة الرقمية الشاملة والنظام المالي العالمي المالي الكامل الجديد ونظام حوكمة التكنولوجيا ونظامهم أيضا اللامركزي الباي نتورك.